السلام عليكم. أنا ما زلنا في بيتنا. أنا في مزارع التفاح الزراعة التكثيفية من عند مشتلة مجيد. شوفوا الغلة الله يبارك الإنتاج الوافر ما شاء الله تبارك الله. غلة التفاح تاعنا كيف دايرة، وهي مازال توجد حتى شهر سبتمبر بإذن الله. هذه حمار وفيها شوفوا الله يبارك تاع 5 بوان ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الغلة والكاليبر، كاليتي كونتيتي. هذه بعد عام ونص من الغرس تاع الشتله، وهذه منين جات؟ من عند مشتلة مجيد. ومرحبا بكم. حنا هنا سنا ناس باتنا عيطوا لنا الله يبارك كامل، نزوروا المزارع تاعنا اللي بغينا لهم الشتله فيها ونزيدوا نستثمروا معاهم ما اكثر. عندك هذا الجروب هنا تاع الباليساج الله يبارك، هذول ليكيب يخدموا ما شاء الله تبارك الله. وزيد حنا عندنا الشجره والقوت الفلاحه تاعنا وراضي علينا من ناحيه الشتله، من ناحيه النوعيه. هذا هو الشيء اللي يفرح. وبهذا راهم عده مستثمرين هنا في هذه المنطقه. حنا بعد هنا 5 كيلومتر على السنتر فيل. تسمى دير راسكم هنا كيما هذا الحقل نوصل هكايا ونوصل في كوتي ما كاش اللي خادم الشجره تاع التفاح في هذه المنطقه. وهذا الصنف الحاجه المليحه فيه يدير الكولور يولي احمر، ما يكونش لازم العلو بزاف والبروده بزاف. مع المنطقه هذه هنايا بارده بصح مش كيما الوراس الفوق كامل. هذوك مناطق تكون عاليه وبارده بزاف راح تجي فيها حمراء، وهنايا وتحمر. هنا تولي كي الكبده، دوك تولي كحله مع الوقت. الغله الحمد لله. شوفوا المنتوج تاعنا شراهم في اللايف شحال؟ راهم 113 برك. هذا ما كان. هذا واش كاين؟ نروحوا لهم الاصناف الاخرى، نروحوا معنا في الاصناف الاخرى في الفيديو. راكم 127. انا مع هشام معايا الروجي. ما شاء الله هنا الشتله تاعنا وذاك ولات شجره. كميه الانتاج بعد عام ونصف من الغرس، من 5 كيلو 7 كيلو في الشتله الحمد لله. ومام كنت هذه الاسبوع زياره ميدانيه لولايه افلو لغوات تيارت. هذو الفلاحين تاعنا كامل الحمد لله نجحت لهم الشجره، وكان اقبال كبير على هذا الموسم اللي شراو عليا العام اللي فات. شوفوا الغله الكاليبر تاع الغله كيف داير. ونروح نبيعوا لكم الغله، ماشي انا نبيعها لكم ولكن انا ندير لكم بيبليستي على الشجره والغله ثاني. شدنا تشوف الغله هذه. هاو هشام وري لهم هشام كيفها حمراء ما شاء الله. زيد شد تشوف نزيد نوري لهم هذا الصنف يوجد في شهر نوفمبر، يجي غوز فانيك انتاج المشتله تاعنا. هاي الشجره هنا راهي كبيره، هنا راهي تتعدى 2 متر. تسمى هذاك الصنف وهذا الصنف ماشي كيف. شوفوا الله يبارك الحبه تجي غوز، عندك ما نقصلهاش. وفانيك الحجره شوفوا هذا الكوتي الغله راهي لاباس بها. الكوتي اللي من هيك قصوا الحجره البوراد باسكو مازال ما دارش الشبكه، عنده عام ونص برك تغرس الشجره. تسمى انا لازم الفلاحين نقول لهم ديروا الشبكه. الغله تاعو وهذه وحده البنه فيه ما شاء الله، ويجي حبه اكثر من هكايا، ولكن نسبه ما نقصلهاش الغله ومشاو خادم مازال ما خدمهاش مليح قريب، مازال ما تعلمش باسكو عنده عام ونص. وهذه اول زياره ميدانيه ليه باسكو هذا هنا مو يربطها هكايا وماشي بهذا. كاين واحد الكلوشيات ان شاء الله حندير لكم فيديوهات عليهم. كاين هنا واحد جار يخدمهم في ولايه البليده. دوك دير هكايا راح الشجره راح تنقسم لك على زوج. تسمى هذا خطا كبير داروا الفلاح. عندك قريب بالبوزنزغي وقاسني يا خويا. شوفوا الغله الله يبارك ما شاء الله تبارك الله. هنايا شوفوا على الرغم من راهوش داير الباليساج داير بصح مشاو رابط مليح، بصح لكن انتاج وفير ما شاء الله. الله يبارك. شوفوا الشتله كيفاه. هذه فيها 2 متر. شوفوا هذا الصنف اللي نوريه لكم فيها 2 متر. خدمت له شجره للفوق هي والجولدن، وصنف اخر الجالاستار وكامل. ولكن هذاك الصنف واشنطن سبير ما خادم للتحت، ولكن هذيك بحث له شجره صغيره باسكو بحث له شجره صغيره، وهذه بحث له شجره كبيره ما شاء الله تبارك الله.
الغلة راك تشوفوا كيف يتكسر، هذا تكسر العرف من الغلة ما شاء الله تبارك الله. من ولاية باتنا. شوفوا الغلة كيف دايرة، شوفوا الله يبارك، شوفوا كيف دايرة ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الحبة كي نمسحوها كيفاش تولي. شوفوا الغلة الله يبارك ما شاء الله. ودرنا له فانيك احنا باين الفلاحة تاعنا احنا جامي نخلوها هكاك. احنا عندنا مزرعة نموذجية تجريبية فانيك نجربوا فيها. كيما هنا عطيتو حب الملوك فانيك بعتو له العام اللي فات، عطيتو حب الملوك، عطيتو نقطارين بعدة اصنافها للتجربة فانيك حوس نجربو. شوفوا الله يبارك هذا حب الملوك تاع ليزيساي برك تاع التجربة ما شاء الله تبارك الله. المهم هذوما ال20 يوم جوزتها كامل كيما قلت لكم. في خاصة تحية الناس ألف راح ندير لكم واحد المزرعة كيما هكا وتكون كبيرة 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 كبيرة. كاين زوج منهم وثلاثة في ولاية في عين وسالة فانيك البيرين. كاين زوج مستثمرات وفانيك في تيارت في قصر الشلالة فانيك عندي مستثمرات مساحتها 162 هكتار، ماشي 162 في 70 في 60 130 هكتار. هذه ان شاء الله بربي هذه 162 هكتار هذه جايه في ولايه في عين وسالة فانيك كنا نخدموا لها. درنا باسنجيو ممبران فيه مساحه اكثر من هكتار ونصف. خدمه فانيك غاديين نخدموا له في الباليساج. وهذا الجروب تاع الباليساج هذا من بومرداس فانيك يخدموا ما شاء الله خدمه تينا ما شاء الله فانيك. فانيك بالمناسبه سمحوا لنا بزاف، عندي بزاف خويا المشتله في بوفاريك مرحبا بك. ناس خنشله وناس باتنا هذو 3 ايام راني هنا متواجد معاكم. بعدها نروح للولايات الغربيه ولايه وهران الاسبوع القادم باذن الله. بلا ما ننساو نروح لذوك انا حكا نعطيها نروح من جهه مسيله والساره نخرجوا في بليده. بعدها نروحوا للولايات الغربيه. بعد الولايات الغربيه نعاودوا نولوا للشرق عنابه طارف سكيكدا بعد اسبوع باذن الله. هاني عييت من الصباح انا نمشي سبور ناقصين سبور. 144 في اللايف. جيب لنا صندوق نجيب لك صندوق ماشي خساره كما يقولوا. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. لكن الغله راه نقصلهاش. شوفوا العرف واحد يشعل فيه هنا وينقص لها الغله ويربطها فانيك. شوفوا الغله هذيك كله تحت كيف جايه غوز ما شاء الله تبارك الله. هذا الصنف شباب بزاف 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 عجبني. هذا تاع الكبده هذا الصنف خدمته الاولى عام اللي فات اول عام تاعو خدمته ما شاء الله. سما هذا دوك انا كي شفت النتيجه تاعو هكايا راح نبدلو راح نفضلو على اصناف اخرى من ناحيه الانتاج والكولور. ونعرف انا دائما كي ندير الفيديو على صنف هكا شباب راح يكون عليه اقبال كبير باسكو هذا الصنف قليل منه ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو آخر إن شاء الله. سلام.